I love you عمو. I love you too عمو. شنو؟ وتريد عيد. شوكت تجي العيد؟ ايه. ليش؟ عمو تعبت من الصوم. تعبت من الصوم؟ ايش قد صمتوا انت؟ هيك مرضي. 4 ايام وتعبتي؟ ايه. وش تسوين بالعيد؟ بعد 5 ايام ويجي، شو تسوين بيه؟ بعد 5 ايام يجي. اي، بعد 5 ايام ويجي، شو تسوين بالعيد؟ امضحك في العيد عيد. اصل الفلوس عيدية. ايه. شو تسوين بيه؟ نروح الملاعب بدرتان. تشترين فستان من الملاعيب؟ إيه. وبعد شو تسوين؟ الطيارة أتونس. تسافرين بالطيارة تتونسين؟ ايه. الحب زين، اخذين وياك. ما خذتي لا توفيق. شو تسوين بيه؟ كانوا مو جيرانكم. يا الله. هيك بعتيني؟ ايه.